ساعات في حياتنا بنلاقي نفسنا اتحطينا في ادوار مزنوقين فيها، بمعنى نلاقي نفسنا بنعمل حاجات احنا مش عايزين نعملها او مش بالضروره حابين ان احنا نعملها. زي مثلا ان حد يبقى بيشتغل شغلانه وهو مش حاببها، مش لاقي نفسه فيها، تمام؟ ادوار تانية كتير. بس الموضوع اللي بيحصل هنا ان انت بتلاقي نفسك مش عارف تعمل ايه، مش قادر تحب الشغلانه وفي نفس الوقت مش عارف تسيبها. فاللي بيحصل هنا بدل ما تعيش تعبان وتعيش متضايق وتعيش تفكر ازاي تحب الشغلانه دي، ما تحاربهاش، ما تحاربش الشعور ده وما تحاربش الوضع اللي انت فيه. حاول تغيره، حاول تشتغل شغلانه مثلا، عشان احنا بنتكلم عن الشغل، حاول تشتغل في حاجه بتحبها. بس ده لو ما نفعش، في نفس الوقت انت مش محتاج تبقى متضايق وتعيش حياه مزربل وتعيش حياه تعبانه وتبقى قاعد شغال على اخرك وبتروح الشغل غصب عنك. طب اعمل ايه؟ make the best out of it. بمعنى دلوقتي انا بروح بشتغل شغلانه مش عجباني او مش لاقي نفسي فيها، بس في نفس الوقت انا محتاج الشغلانه دي عشان بتدخل لي دخل مادي، تمام؟ طب ايه الحاجات التانية اللي انا بحب اعملها؟ مثلا انا راجل بحب الرسم، بحب اعمل حاجات كرافتس whatever، تمام؟ طب الشغلانه دي باخد منها فلوس، تمام؟ انا هبدا احول نظرتي وهبص للشغلانه دي، بدل ما انا رايحها وانا متضايق منها وكاره حياتي وحاسسها عبء عليا، لا، هبص لها على انها الحاجه اللي بتدخل لي دخل مادي بقدر اصرف منه على الحاجه اللي انا بحبها، بقدر اجيب منها فلوس، بستغل الفلوس دي، جزء منها مثلا بصرف بيه على حياتي الطبيعيه، مسؤولياتي، الحاجات اللي انا ملتزم بيها، وجزء منها بخصصه بجيب منها مثلا ادوات الرسم اللي انا عايزه، الحاجات اللي انا بحتاجها في الرسم، فبتسبورت الهوبي او الحاجه اللي انا بحبها، تمام؟ ومش بقول ان انت تفضل تعمل كده طول عمرك، بس انت في نفس الوقت بتسعى ان انت تشتغل او تعمل الحاجه اللي هي انت بتلاقي نفسك فيها او اللي بتحقق شغفك. يعني تفضل شغال شغلانتك دي وتغير نظرتك ليها وتروح شغلك وتعمل احسن ما عندك وتخرج احسن ما جواك وتشتغل باحسن طاقه ممكنه عندك وتاخد الفلوس تستغلها وتسبورت يو في الحاجه اللي انت بتحبها، ومع الوقت تبدا تفكر ازاي تطور من نفسك لحد ما تحول الحاجه اللي انت بتحبها دي تبقى هي الفول تايم جوب وتبقى الشغلانه بتاعتك الاساسيه اللي انت شغالها. الموضوع بياخد وقت والموضوع هياخد شويه مجهود، بس اهم حاجه المايند سيت، انت بتفكر ازاي، وممكن تابلاي ده على كل حاجه في حياتك بتعملها. اي دور انت موجود فيه تحس ان انت مغصوب عليك او ان انت مش لاقي نفسك فيه، غير نظرتك ليه، تمام؟ انت مش حدش قال لك حبه وموت فيه، بس طلع احسن ما عندك فيه واستغل الحاجه اللي بتطلع لك منه ان انت تعمل حاجه تانية بتحبها. واكتبوا لي ايه رايكم ونشوفكم المره الجايه.